كلم فاطمة الزهرة. قلنا العشاء. ايوا مزيان. تيعدلنا الغدا، عطيناه الغدا. النوبة ديالك ياك؟ ها؟ العرس ضمن ديالك انا غنطيح. شو على الديوان باقي نهار. كيف العرس؟ ما كيبان لي والو. كيبان من هنايا. لا اللهم راه باش نمشيو للعرس. يلا نحزمو نمشيو للعرس. عرفتي انا عندنا مطيشه وفلفل، مطيشه الغرسه، الفلفل شوف مسكين كيف نوار، شوف كيف بس في الماء، شوف قلت الماء ما كاينش. دابا عاد باش تطلع الغرسه اخر هبطنا الفلفل باش نعملو مطيشه بالفلفل العشاء اللي كتسب الله. حنا كنشاركو معاكم غير اليوميات ديالنا ملي كتسب الله، ماشي ضروري تا نحمرو ونجمرو ونهادي عاد ننزلو، كننزلو اللي عطا الله. انا الغدا عملنا اللي كتسب الله، عاونا العشاء وكذلك ومثال اللي كتسب الله. وهاد العشاء حتى واحد ما ياكلو. بقى الحريره اللي عدلناها البارح غير هذاك الانسان معاه كويس داتي تبارك الله. ها غادي غير النوبة ديال الفقي باش ضروري خصك تسمي العشاء. مساء الخير الحبايب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. وتحية الاخوان ديالنا فيما كانوا العرب المسلمين بصفة عامة فيما كانوا، تحية للجاليه ديالنا، تحية الناس ديالنا داخل ارض الوطن، تحية لهم. والله يجيب الشتاء ان شاء الله يا ربي، الله يرحمنا، الله يرحمنا ويجيب الشتاء. طلبوا على ربي تجي شي راويه الشتاء يرحمنا ربي. ما عطيش، ما عرفتش من سلطات عليا هاد العشية هادي خد هادي عرفتي من سلطات عليا. ها اللي مكمشه كفاس مني، ها اللي اصحى كفاس مني. هو الحرارة باش نقولي هادشي كامل مع اشار. انا باش نمشي ونجيب باش انا باش نقول فلفل. ما عطيش فين الثوم؟ الثوم كاين. يلا كما غنشاركو معاكم العشية ديالنا البسيطة والعشاء ديالنا البسيط اللي غيكون مطيشه وفلفل ومع الحريره. ديك الحريره تدخل لبنى عمر حقها سويله وعملها الطيب، وانا غندخل نزيد ديك الحريره، نزيدها شوية ديال الماء صاحت ونخليوها تغلي مزيان، نزيدوها شوية د الملح حيت مسوسه البارح، ايوا نباليو بيها. حتى نكون كنعدل المونتاج والله العظيم شريتو ديك النهار والله العظيم. شوف تبارك الله قرب لبنى، قرب هذا ديال الغرسه، شوف تبارك الله. وهذا كلشي ديال الغرسه، الربيع السوداني مطيشه كلشي تبارك الله ديال الغرسه، كلشي كلشي. عطا هي ديال الغرسه. قلنا شريت انا هذا، شريته باش نعمرو بالكفته والروز، كيعجبني ونعمل معاه الجبن وكنعملو في الفران كيجي مزيون الصراحة. هو اللي القطة حتى هي. ايوا وفي الاخر شريته اليوم نعدلو، غدا نعدلو، بعدا نعدلو حتى خمج وسيرت. عاود شريت الدبنجان نعمرو بالكفته وبشاميل والجبن وكلشي في الفران. اليوم نعدلو، غدا نعدلو، بعدا حتى خمج وسيبتو. الله يخليك، الله يخليك. والله العظيم الا كنشري حاجة كنشريها كنكون في السوق كنتشاهى، وملي كنجي للدار اليوم نعدل، غدا عندي معاك تجبرني. انا في مرتي غدا زقت في طنجه، بقيت سيمانه في طنجه صافي. هذيك النبيره د مرتي تخماش ان شاء الله كنعمر ديك النبيره ديال طنجه، عاود كنصدق في مرتي، عاود هذيك النبيره ديال طنجه تخماش. يا ربي عملني شي تعاود الخير، يا ربي عملني شي تعاود الخير. وعرفتي يدي شاخو في هاد المطيشه، خدو مطوره جمعت لي مطيشه الغرسه ستيتوها كاملة عطاتها لينا. انت لا باش خاصك الحاجة كبيرة. لا ديك هي البطاطا. اصلا ديك المطيشه هذاك اللي انا قلت البطاطا، هذاك بنصاوب نجبروه. البطاطا ماشي مطيشه. ايوا بحال البطيخه مطيشه. لا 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 لا. الشهر يا في جميع الشهر. لا لا لا. البطاطا تقدر تتحكم بها في يدك، ماشي بحال مطيشه كتزهق لك من هنا لهنا لهنا انت كتقاتل معاها. ما يصلح لها غير الطحين. بحال يصلح لها الحريره ديك النهار. خدوش صور خدوش كتسقي الغرسه. هذا الماء بالكشايف باش جابته. بالكشايف. سبحان الله ملي كتسقي كتلقى عاود الريحة عاود التراب واعرة كتلقى. الله يرحمنا وصافي والله، الله يرحمنا. امين يا رب العالمين. شوف شو الرمان، شوف عرفت 200 درهم شو الرمان، شوف يديت حفلة. هذيك خلصه لو قالت لك خلصه. شو العنب كحل كامل محروق. شوف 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 شوف. الزيتون عاود كذلك. كيتكمش. شوف الله يرحمنا. ماشي نقول دابا هذا عندنا الزريعه هاد الفلفله كديتيها هنا طلع زعما. خصها تبات. ديك وانا غرست، عرفتي شنو غرستك معاه في المحبة؟ غرستك معاه في المحبة، غرستك السيدة جبت من عندك من هنا، غرست صوت زريعة وغرست، دابا ما غيجيش ياه. ما كاينش لا تلقى والفلفل عمري ما جربته. هادي بربة هنايا. وشني؟ شاف ياه. كتشم لا ريحه، الريحة هذا التراب كتغير. ريحة غزالة، شوفي مسكينة عزال ان شاء الله، غادي عزال. دابا هذاك باقي كيبان لها كل الماء كاين غير 4 باقي نحيد. هادو 4 ما عزبات عندي كب عليهم البيدان البني. لا العظيم اللي يعز عليك. شوف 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 راه كيف الخضر، كيف الفواكه، كيف الشجر، بحالنا بحالهم. ولا كلينا وشربنا فراه حنايا مزيانين، ما كليناش وشربنا فراه حنايا نمرطو. ها هما شوف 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 الشجر ديال الفلفل، شوف شحال تبارك الله. شوف شوف الشجر ديال الفلفل، كلشي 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 مشى، كلشي. اللوبيه كتراهي اللوبيه الخضراء عاوتاني مشات لها مرة مسكينه، عرفتي مشات لها يدها على قلبها مسكينه. الله يرحمنا. ها الله يرحمنا. امين يا ربي. شو هذا 4 الشجرات كتسقيهم هذاك الفلفل المكور اللي كيتعمر، شوف كتسقيهم بالسطوله باش يبقاو ولاد. شوف شوف كتسقيهم بالسطوله باش يبقاو ولاد 4 الشجرات مسكينه. واحدة مطيحه انا وزهري. ها وحده مطيحه خدتش. ها وعاد كينضربوا. شوف ها كينضربوا. شوف السلك هنايا باس، شوف السلك. نعم كلشي باس، كلشي كلشي. شوف الله يا شو النقاصه كيف رجعت؟ شوف شو النقاصه كيف رجعت يماها. شوف شوف شوف. والله فاجينا علينا. امين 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 يا ربي، والله امين يا ربي. العنب عم كامل بس العنب. العنب راه على الحال. يعني الحال حتى شوف لبنى هذه الداليه الداليه محشيه في وسط جري وسط المزاح. بارك الله. هاد الشجرة فيها الليمون خدوش. كخص ما سيعطيك مسكينه عيت ما تكوب لها في الصورة د الماء باش بقى هيدا. شوف شوف تبارك الله الليمون. شوف بدات كتدبل عطيك مرة. شوف تبارك الله. شوف هي تبارك الله فيها الليمون ما شاء الله. الخير، ولكن الماء شوف. كان هذا الماء موجود كانوا كبارين دابا. شنو شوف شوف تبارك الله. شوف كني ما شاء الله فيها الخير د الله، ولكن الماء هو كل شيء زعما. الله يرحمنا وصافي. امين. كيدبل كيدبل كيدبل. كتشوف هادشي كيترزا بارك عينك كيعز عليك. ما العظيم مرة اخرى خدوش جيتها من الزرقاء كتقول لي يا مصطفى هاد الماء اللي في الزرقاء عندنا حنايا. ها مصطفى كتقول لي غير شوية في هاد الماء اللي في الزرقاء عندنا حنايا. تبارك الله تما عندهم. الدنيا غزاله عاود الطبيعة. عندهم الخير من الماء الخير. تقول لي مصبغي شوية من هذا الماء هذا هنايا عندنا حنايا في الجبل، والله العظيم. والله يرحمه. امين. شو تبارك الله يا الخير ديال البصله، تبارك الله والصلاة على النبي. زعما الله يخلي لهم صحتهم، الله يبارك لهم فيها. شو البطيخ، شو تبارك الله. شو هادو اخرين، شو تبارك الله. شو الصلاة على النبي، شو الخير ديال البصلة، شو تبارك الله، الصلاة على النبي. شو البطاطا، شو تبارك الله البصلة، تبارك الله والصلاة على النبي. الخير الخير البصلة، الخير الخير. شو تبارك الله. شوف ها يا خرا فين في ديك البيت، ها هي فين. شو تبارك الله ديك البيت هذاك هو باقي عامر. شو هذاك بدا كيأبط لازم ندخلو نشوفوه. شو بدا كيعدل اليدين. شو هاهما هادو كيعدلو اليدين. شو عنده غطية سمايا تبارك الله. شو نصل على النبي الخير، الله يبارك لهم في الصحة ديالهم ويبارك لهم ربي في وليداتهم. شو تبارك الله هنايا الشكاير ديال الكرموس. شو تبارك الله كرموس يابسة. شو تبارك الله كرموس يابسة. شو يا خرج تحت عاوتاني. شو الصلاة على النبي. شو الصلاة على النبي. هذيك في شكل وهذه في شكل. شو هذه شكل آخر. شو الصلاة على النبي. شو تبارك الله. خص يكون عندك غير السنان باش تاكلو. شوف هاد الدويرة من فوق. شو تبارك الله الدنيا غزالة. شو على طبيعة ولا خضورة. شو على طبيعة غزالة. شو الدنيا كيف كتبان من فوق. شو شو سكات. شو الشجرة د الرمان مسكينة كاملة تسرسات. شو بالحرارة، شو كاملة تسرسات. شو سكات، عرفتي كتسمعي الصوت ديال بعض المراري وسكات. حمقني العيش انا هيدا السكات. شو شو يا سلام. شو عرسة مسكينة كيفني محروقة والعطش، كيفني من فوق. شو محروقة والعطش، محروقة محروقة مسكينة. شو هكا الموصة في يدي. شوفوا هنا مسكنا هاد اللوبيات. شو بالحرارة ديال اللوبيا الخضراء. شو بالحرارة كيف يبست. شو ما كبرتش كاع. شو وتبارك الله متقلة يا خدوجو، ولكن والو. شو ما بغاتش تكبر مرة. شو شو تبارك الله هنايا الفلفل عاوتاني. شو خدوش كتسقيه. شو الصلاة على النبي. شو الخير تبارك الله، الله يكمل عليه بالخير. شو امين يا ربي. شو اللوبية. شو الصلاة على النبي. تبارك الله. هذا الفلفل هذا الفلفل هذا المكور كيكون غالي في السوق. اختك واش الزريعه ولا النقلة؟ ها مم. آه. وكيفاش كتعمل لها ديك الساعة من لحقات في مي خلقات في المحبقه كيفاش عملتي لها؟ كتحرتها بالتراكتور؟ دابا هادي بالتراكتور محروطه هادي. مم. مهم. كتعمل الزريعه ديالو. والنقله كيفاش واش هو كيعمل نقالي بزاف؟ مم. تبارك الله. مم. تبارك الله ومزيون الصراحة. شوف شوف شوف. وبعض المرات يكيب له أكثر، بعض المرات يكيب له 15 دراهم، بعض المراري. داك الحمار والصفر هذاك كيبلغ بعض المرات 15، بعض المرات 18، بعض المرات 20. هذا كيرجع حمار. ياه اللهم زدني علما. سيبه ماشي تبارك الله. هاي داك هي بغيت دابا بغيت تقطعو اخضر قطعو اخضر، بغيت تقطعو احمر قطعو احمر. وديك الصفر اللي كيكون صفر وانا كنجيبو صافي. من نجيب داك الصفر كاين الصفر وكاين اللي تشيني. هاد المرة من نجيبو واجد صافي. هاد المرة من نجيبو نحيد له الزريعه ونيبسها ونجيبها لك. شوف صافي كنا هانيه. شنو خصها؟ الله يرحمنا الله يرحمنا. شوف الدنيا غزاله تبارك الله. والله الوالدة صابتنا الماء ولا على الله على الله يا ربي على الله.